سمحتي سي جمال، ملي كنتكلموا على الالم ديال القولون العصبي وكاينه ان دياغي الا كانت شي حاجه اللي هي ايغو يعني حاده، ضروري استشاره الطبيب كيف قلنا في البدايه زكريا. ونديروا التحاليل باش نعرفوا ياك ما كاين شي حاجه. زكريا نعم راه شوف الله يعطيك الصحه، نمشيو بالاصل. هذه باش عرفت القولون العصبي خاصها اصلا تمشي لعند الطبيب ياك، والطبيب يشخص. راه اش قلت لك، الطبيب بنفسه راه تيحل، خاصو تحاليل وخاصو باش يتاكد باش لا عطى لا قال لك عندك ياك. ماشي هي من نهار راسها تقول لك انا راه عندي القولون العصبي وهو راه عندها غير مشكل القولون المصران المنفوخه ولا كلات شي حاجه تقول لك راه عندي القولون العصبي بسرعه، لان ما بقاش غير الوقت. الا سمحتي سي جمال كاين مجموعه من المكالمات وكذلك غادي ناخذوا الاجوبه. نمشيو عند ملكه من مكناس. ملكه السلام عليكم. عليكم السلام. تفضلي لاله ملكه. داير لاباس؟ الله يبارك فيك. مرحبا. نهضر مع الدكتور مرحبا تفضلي. وي. السلام عليكم. وعليكم السلام. عافاك الجوج ديالي عنده النقرس. ساهل لاكوتش لا سيدريك في لو. نعم. عنده في الرقبه ديالو وهبطات له دابا للظهر ودوك المفاصل وساهل ساهل من غير النقروس. كاين شي حاجه اخرى؟ كان عنده شويه السكر الخزان ولكن دابا ما بقاش. ساهل. واخا غادي نجاوبك لاله ملكه، خليك معنا في المشاهده. نمشيو عند نجوى من تطوان. نجوى السلام عليكم. السلام عليكم سيدي زكريا. مرحبا نجوى. تحياتي لك سيدي زكريا وتحياتي للدكتور الكريم. الله يحفظك. اهلا وسهلا مرحبا. الله يخليك، بغيت نسولك على واحد المشاكل جلديه. المشكل عندي تمزقات وانا ما عنديش، عندي وزن زائد وعندي دوك العروق الرقاقين اللي كيكونوا في الفخذ والتحت دي فاريس. والمشكل الثالث هو دوك البقع البيضاء، عندي شي شويه شموره يديا وفي ظهري. والوزن كاين؟ هادو هما الاسئله سيدي. واش كاين الوزن؟ كاين زياده في الوزن؟ لا ما كاينش نهائيا زياده في الوزن، بالعكس. العمل ديالك انت كتوقفي بزاف؟ لا ماشي بزاف، قليل صراحه ماشي بزاف. نعم واخا لاله نجوى غادي نمشيو. سهل. مرحبا نجوى، غادي نجاوبوك ان شاء الله. نمشيو لهواره عند سي حسن. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. سي حسن تفضل. بخير سي زكريا، ممكن نهضر مع الدكتور؟ تفضل. عندي مشكل في الصدر، كنكح بزاف ومخنوق. ساهل وما جاوبناش سيدي. نعم حنا غادي نجاوبوك انت والسي عبد اللطيف من زاكوره. مرحبا السي حسن، خليك معنا يلا تجاوبوا. هذا هو السؤال. نجاوبوا هذا فيه بجوج باش نجاوبوا بجوج. الور اغلبيه المشاكل اسمح لي تيقولوا بانه هذه ربما اخر مكالمه من مدينه الرباط. شاده السلام عليكم. هذه وحده السميه ديالنا. السلام عليكم دكتور. وعليكم السلام اختي. عافاك، بغيت نسولك، جا بروبليم ديال المعده اللي كليتها كتوحل ليا، لا الماكله لا الماء اللي كليتها كتوحل. اوكي. بمعنى كتقل عليك، كتحسها كتقل عليك. سهله كتقل عليا وكتسد جو دوا فورسي نبقى نتفاعل بالماكله. والله عندها واحد الحل سهل كاع ما تشيق. مرحبا. واخا لا شاده خليك معنا في المشاهده، تبعي معنا. شاده خليك معنا في المشاهده، زوينه غنعاود عاوتاني. شاده خليك في المشاهده مع شاده. تفضل جمال يلا. الكحه في الصدر اغلب مشاكل الصدر ياك. الوصفه اللي غنعطيه فعاله ممتازه لواحد الدرجه ما تصورش. غنعطيها كامله ياك على بركه الله. تفضل. اول حاجه البروبوليس مضاد حيوي فتاك بالجراثيم. اون ميم طون ضد الالتهابات، اونتي انفلاماتوار. اون ميم طون ضد الفيروس، ضد الميكروب، ضد الالتهاب وضد السرطان، الخليه السرطانيه. هذا من العسل من لاروش ياك. راه هو اللي تستعمل دهنو الفرعه ونقربها. سي ان كونسيرفاتور 4000 5000 عام ما يخنز ما والو ياك. او نفس المقدار من العقاقير اللي غنذكر. قلنا البروبوليس توتالور، جبدنا الزعتر في لا فارماكوبي عربو ميزيلمان تراديسيونال. الور عندنا البروبوليس والزعتر. المغاربه حنا تنداووا بمريوت، التداوي بالاعشاب الطبيه المغربيه والمعرفه الشعبيه رقم واحد لينا من الريوت، فيها العجب والعجاب. الرحمه الماري بلون، كاين الماري بلون والماري نوار. الماري بلون هو اللي فيه ريحه، الماري نوار ما فيهش ريحه. فعاله فيها بزاف ديال الدواء من الريوت. طيب من الريوت كيفاش يستعملوها؟ بلاتي نكمل الوصفه. قال عندنا قلنا البروبوليس، قلنا الزعتر،
قلنا من الريوت، لا فارماكو بي اوكسيدونتال لا مارجولين مرد الدوش، لا فارماكوبي اوستراليان لوكاليبتوس، احنا عندنا 4 ديجا والبروبوليس هي 5. الدنيا كلها اتفقت خزامه هي رقم 6 ياك. اون بوزوان دان برونكو ديلاتاتور اللي يحل لنا الشعاب ويخلي الاكسجين يدخل لنا الريه، سي لا ميفيزناغا اللي هو البشنيخه. اذا عندنا دابا 6 العقاقير ياك، نفس المقدار من العقاقير المذكورة على شكل مسحوق، يؤكل مقدار 1 ملعقة صغيرة قبل الأكل والنوم، فعالين مجربين ممتازين. هذه الأولانية. نقدر نزيد نحملها ونهز هذه الوصفة. دونك لا بغيت ياك بلارجمون سوفيزونت هذا للناس العاديين ذو الاختصاص راه نزيدهم، عطا الله ما نزيد. راه الله عطيت في نهار عرضتي عليا في رمضان عطيت الوصفة هذه كاملة ياك في الإذاعة. دونك هذه فيها الكفاية، لارجمون سوفيزون، فيها الكفايه. المشاكل ديال الرئويه انا تنفضل دائما واحد الوصفه مذكوره في القران اللي هي الرحمه، التين والزيتون ياك. ياك الثومه راها مجربه، انا تنداوي نفسي ونشافي نفسي غير بالثوم ني خضر ياك. الا خديت الثومه وخديت زيتونه ولحتها ديريكت في فمي وندغتها راه ما نحسش بالحراره ديالها وكل شيء. الثوم هو احسن واحد ممكن لكم، لا للحلق ولا للصدر ومشاكل الرئويه وكل شيء وقصور التنفسي والبولغوم وكل شيء. كيف قلت لك افون غير شميت القطران ديك التنخيمه وداك الشيء تحبسات به فيه. دونك كاين شي حوايج. اذا الوصفه ديال الصدر او مشاكل الصدر قلنا فيها البروبوليس، قلنا فيها الزعتر، قلنا فيها خزامه، قلنا لوكاليبتوس، قلنا البشنيخه، قلنا مريوت. هاد العقاقير كلهم نفس المقدار على شكل مسحوق 1 ملعقه قبل الاكل والنوم.